نشوفوا. صباح الخير عليكم، مساء الخير عليكم، مرحبا بكم في قناة ملكة cuisine. واش راكم؟ واش راكم مع الصحة؟ كي راكم؟ ولا حندير لكم، راني صايمه ولا غدا بديت ندير même pas وريت لكم. هنا درت نص لتر تاع الحليب ونص كاس تاع la crème entière، la crème entière نص، ودرت زوج مغارف تاع مايزينا وربعة مغارف تاع السكر cristallisé، ربعة مغارف تاع السكر وزوج تاع مايزينا ونص تاع نص ريتل حليب ونص كاس تاع la crème entière. voilà la crème اللي عندكم اللي تشروها، وهذا مكان. voilà هكذا وديروها على نار قليله ودوروا ما تحبسوش. et après عندي انا، وديروا نتوما la vanille اللي تحبوها، la vanille اللي تحبوها ديروها. انا حندير هذه، عندي اخرى mais حندير هذه. كي تحبس كي تفد الغليه ديروا هاد la vanille هذه. voilà ما قلتلكمش parce que جيت ما نوريلكمش، ما نكذبش عليك راني عيانه، راني عيانه، je sais pas كي صمت راني je sais pas اليوم مانيش مليحة parce que الاخر ديالي واسمو ما عنديش انترنت، ما عنديش la wifi، et ben ما نقدرش نفيلميتو، سمحوا لي. جيت ما نديرش parce que باش تكابتي لي دوكا je sais pas لا خرجت لي الفيديو، خرجت ولا ما خرجتش، ما عندي ما نقول. هكذا ودرت la fraise، la fraise راني عفوا سمحوا لي، pardon يا يما راني مريضه والله العظيم، ضربني الهوا راني السكري مطبطبه. درت la fraise، درت لها زوج مغارف تاع السكر cristallisé ورديتها تغلي. هنا راني داخل الكوزينة، ها عفا لي ربي في الكوزينة اليوم، راني ندير لكم في ال cuisine، عندكم داخل الكوزينة، راني في la cuisine تاعي. وهذاك la fraise يغلي فيه برا، يا اخي قلت لكم انا شوية مطقطقه في راسي. voilà هكذا درت على نار قليله قليله قليله، وداك la fraise يعني طفيت له. دوك هذيك كي نديرها لداخل واسمو دوك نولي معاكم، toute façon نفهمكم bien bien bien. سمحوا لي ندير لكم la fraise من تحت غير شوية شوية برك. voilà هكذا هكذا، والله ماني قادرة اليوم، تحسبوني ماني قادرة، والله العظيم ماني قادرة. واش نقول لكم، ما قدرتش راني باش نقول لكم راني الله يكون في العون، عيانه عيانه عيانه. voilà هكذا وهذه تتغلى هكذا، نديرها la levure la vanille، سمحوا لي ولا لا قلت لكم راني مطفقه في راسي، نديرها la levure la vanille. لا العظيم غادي نضحك على روحي والله، باش نقول la vanille la levure la vanille la levure، لا بالك تنساوها la vanille sucre vanillé، parce que لا بالك تنساو كيما انايا. اللي عندها تاع liquide دير liquide، اللي عندها تاع la poudre دير la poudre، زعما نتوما والخيار تاعكم اللي ديروها مليحة. وشنو حتى كي تطفيو باش ديروا باش تجيكم الريحة شابه. voilà ها كيفاش انا مازال ما طفيتلاش، راني هنا نحرك، ما غادي نحرك نحرك نحرك. voilà هكذا قلت لكم درت لكم هكذا les ramequins دياولي هكذا. انا c'est pas des ramequins، c'est des verres، des verres، des jolis verres. voilà هكذا ودوك نولي معاكم. voilà هكذا راكم تشوفوا الضو بزاف هكذايا، قال c'est mieux هكذا، c'est mieux هكذا، voilà c'est mieux هكذا هكذا. هكذايا دوك نضيف لها je rajoute هاد sucre vanillé داخل، هاي لك هكذا باش تقعد الريحة، باش تقعد الريحة. voilà هكذا. هكذا. هكذا نجبد الغراف، نخليها تبرد شوية. جبت غراف ال louche ونفرغ ب la louche voilà باش تعقد لي، parce que درتها شوية خفيفة parce que قست لها ال liquide. Voilà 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 voilà. راني طفيت لها دوك، طفيت لها هكذا. شوفوا هكذا. دوك نرفد ونفرغ حتى تبرد شوية ونولي معاكم يا العزاز. خونا mais je vais essayer، je vais essayer. مازالت سخونة، راني عيانه باش ندير السعفه، نمشي عليكم. راني ال moral ما كاش مع الاخر اللي ما عنديش. تواسيت. Voilà. Ça. هكذا. شوفوا تتابعي باش تخلط باش تجي على les couleurs. نبعد شوية هذه شوية لهيها هكذا هكذا، نزيد هذه هكذا. ما جيتش ندير والله العظيم، ما جيتش ندير. هكذا قلت نديره لكم خير من والو، لا لا خير من والو. هكذا والسخون نديرو داخل ال frigidaire dans ال frigo هكذا باش ندير هاد l'affaire هادي. هكذا جيت ندير الخبز والله العظيم، جيت ندير الخبز وما قلت كي ما تمشيش، ما تمشيليش القناة دوك، ما تمشيليش، ما كاش la wifi. هيا c'est bon. بعد والله j'ai hésité باش ندير هادي، باش ندير هادي وما درتش. الله غالب، الله غالب. كنقول لكم ركبني هذاك الواسمو ça y est c'est bon، لا c'est bon. هكذا راهو سخونين، نديرهم داخل الفريغو يواسو يتجبدوا شوية، ومن بعد نزيد نوريكم كيفاش رايحين نكارنيوهم من الفوق. راني وليت معكم. هذاك ال dessert راه يبرد، راح ندير غير شوية كسره، كسره يابسة ماشي كسره، ماشي مطلوعه. هنا هاني صيرت زوج، جوزتهم في la passoire، زوج هكذا، زوج هكذا هكذا. وهذه شوية فرينه، غير شوية قيس واقيلا مغرفه هكذا فرينه. ها وانا درت هادو، هذا زوج هكذا غير هكذا. تشهيتو هذيك الكلمة تاع تشهيتو، من الصباح راني قاعدة ضحكوا دوك عليا، من الصباح راني قاعدة، من الصباح راني قاعدة. ودوكا جاني الطيكوك، تعرفوا الطيكوك؟ يقول بالطبيق ولا طيكوك. هيا ضرب طيكوك. دوكا هاتيك راح نجيب الملح، ما وجدت والو تشوفوا فيا. راح نجيب الملح، راح نجيب هادي، نجيب ceci cela. Voilà voilà الملح، شحال ندير الملح je sais pas. Voilà الملح، هذه مغرفه تاع عشا، راح ندير هكا تاع ملح النص هكا je crois، هكا بركات. ما نعرف ولا ما تجينيش مالحة ولا يا سيدي ربي. Attention attention على الملح. هذا سكر، شوية سكر voilà، ومغرفه صغيرة تاع la levure boulangère، هاي ليك هكذا. Voilà والزيت l'huile d'olive، هاي ليك. دوك نحلحلهم بالماء سخون، هادوك نحلحلهم بالماء سخون. نشعل على الطاجين باش يسخن لي. هذه هنا السكر درتوه نغلق عليه هكذا. نجيب كاس الماء دافي، كاس تاع الماء دافي. هاني دوك نسيت، كنت تشوفوا قلت راسي ماهوش معايا، يعني نقول لكم كي نقول لكم راسي ماهوش معايا قولوا لي oui voilà باش نسبق، ها باش نسبق الزيت قبل. ها سمحولي يا حباباتي، الصومه تاعي راهي واعرة، بسم الله بركة ان شاء الله. voilà درت خلوطه بالوطه، voilà داك الزيت العزيز زيت بوجي، نبسسها هكذا هكذا بالميزيريه. شوفي قلت لك انا راسي ماهوش معايا، كي نقول لكم سمعوني، يا راسي راهو متقوب متقوب. نبسسها قبل، هي فخين ندير الملح وندير، انا درت mais c'est pas grave، ماشي grave. نزيد شوية زيت المايده شوية باش تجي البسه بالطبع. voilà ما c'est مليحة mais شيها غير شوية برك، voilà شوية شوية. نشطوح، ها شطوح كان، شطوح كان، شطوح كان، شي طاس شطوح كان. voilà هكذا نبسسها هكذا دقيقة رقيقه، دقيق تاع العجين. حنديرو هكذا زوج خبزات صغار، ولا درنونا درتهم نديرو بحنونات، يقولوا في بلاد قبائل تيحنونين كان تيحنيونين هكذا. ابخي هاد الكاس تاع الماء هكذا، هكذا نوسي كاع يديك هكذا هكذا. لا ونخلط هذا هنايا، نخلط هذا الخليط هنا. voilà نخلط هذا الخليط هنا هكذايا، نكمل الكاس هذا نكمله هكذا. كتشوفوا الكاس هذا اللي درت تاع الماء دافي. نزيد لها شوية، نزيد لها شوية. جاني عليها حبيت نديرها والله العظيم، صدقوني غير من الصباح وانا نقول دوك نوض دوك نوض، ما رقدت، ما جاني نعاس parce que ما رقدتش البارح في الليل، ما جاني نعاس يا عباد الله، ما زعما والو والو، ما جاني نعاس، ما جاك الكباس يطيح عليك هكذاك. انا درت جاني واحد الكباس، دوك نوض ندير شي كسره، مع نقول ندير une tarte، راسي يهضر وحدو mais voilà هكذا هكذا. هكذا هذه ما نعجنوهاش، على بالكم ما تنعجنش، نشلخوها voilà، تنحي هذه ونبدا نشلخ فيها هكذا، نبدا نشلخ فيها. هكذا نبدا نشلخ فيها. كي نبدا نشلخ فيها شوفوا شوفوا هكذا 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 هكذا، نشلخها هكذا. كتشوفوا درتها جارية، كتشوفوا نحبها هكذا هكذا، غير زوج غير حنيونات كيكوني واحد 4 ولا 5 ولا غير صغار، نديرهم ب coupe-pièces هذاك. Voilà، ماشي بزاف. تكون زعفانه تخرج زعفها في العجين، هكا يتنحى لها واسمو، يتنحى لها الدمار، الدمار يتنحى. اللي تدلك هكذايا. Voilà هكذا. شوفوها هكذا. شوفوا اوه شعلت الطاجين، شعلت فيا النار هكذا. هكذا شوفوا هكذا. نديرها كمية زبدة لداخل، موت على الزبدة، نديرها كمية زبدة لداخل هكذا، غير شوية طوح برك هكذا هكذا. على بالكم مع زيت الزيتونه وزيت المايده و et cetera مع شوية زبدة تجي واو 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 واو، تجي تهبل. ندخلها هكذا فيها هكذا هكذاك هكذا. شوفوا كي شابه، كتشوفوا هكذا. نقسمها، نقسمها بو، نقرصها، نجيب واسمو داكشي تاع الزيت اللي بقى نديرو هنا هكذا هكذا باش ما تلصقش. الله نديرهاش رقيقه parce que ما تجيش بنينه كتجي رقيقه، نديرهاش رقيقه. هكذايا هكذا. السنايم عندي 100 كوبا، 100 واخا تاع عندي خشان، عندي وين درتهم؟ غادي ندير هذا صغيرة بزاف، حنيونات برك هكذا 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 هكذا. يطيبوا، يفهم يطيبوا. هذيك نزيد نعاود لها هكذا. يزلقوا وحدهم parce que الطاجين تاعي ما فيهش هذوك الخطوط، هذوك الخطوط هذوك ما فيهمش. الفيديو كان طويل شوية ما حبسش. Je sais pas لا شفتو ولا ما شفتوش واش كنت ندير، كنت نشرخ فيها ونواسي فيها. Voilà. نزيد هذيك هكذا، نديرها نغطيها d'abord كنت باش ما تواساليش هكذا. نغطيها بالطرشون، طرشونه ولا بال carotte هكذا. voilà هكذا، parce que الطاجين كان سخون، الطاجين كان سخون، ما تقبتهاش. قلت لكم اليوم الله يحفظ اليوم اليوم السكتو حتى نتفكر، ما تقبتهاش، ما تقبتهاش، ما تقبتهاش يا عباد الله، ما تقبتهاش، ما تقبتهاش، ما تقبتهاش. قلت لكم اليوم، اليوم غير ما ديروش عليا، اليوم ما ديروش عليا، ما تقبتهاش، voilà ما تقبتهاش، ما تقبتهاش، c'est pas grave، واش عليه، ما تقبتهاش. دوكا راني نتقب فيها. voilà دوكا راني نتقب فيها، نسيت ما تقبتهاش. الراس قلت لك انا اليوم زدت صمت بعدا مع الراسي راهو معمر، ما على بالكمش كل واحد مسكين واش باش بيه، راني ربي اللي عالم بيا، راسي راهو مغونفلي، والله يكون لا يحسن العون، وهذا ما كان لا يحسن العون. دوكا هكذا ونولي معاكم من بعد. voilà حباباتي، voilà ديك الكسرة اللي درتها هاي ليك، درتها برك هكذاك، تنشفتها برك ما يقولوا، voilà شفتها تنشيف. voilà وهاوليك ال dessert تاعنا، ما وريت لكمش ال bouillon درتو الصباح والله ما طاحنا، راجلي ما جاش، خدم ما جاش، وانا صايمه والله ما كليتو، راهو بالدجاج، ولا جيت نحطه لكم نوريه لكم يا بخي، قلت pas la peine والله العظيم، والله صدقوني وغير راني فاشلة، راني عيانه، ما عندي ما نقول لكم، ما نكذبش عليكم، راني باك جوج حرحرت هادويا هكذاك حنيونات هكذايا، درتهم هكذايا. voilà ودوكاتيك واش نقول لكم، دوكا ديك نوجد كاع، نغسل المواعن هادويا، نغسل المواعن كاع اللي راهم قاعد كان حالتهم حاله. voilà ونشترك معكم هاد الخبز قران مع هاد ال dessert، dessert la vanille، la vanille fraise، اللي نتقوقوا على بالكم، اللي نتقوقوا سكتوا والله العظيم غير حندير والله راه سمحوا لي، والله راه سمحوا لي، راني اليوم نتقوقوا، الماء راني نردو زيت بزيت نردو، ما سكتوا برك، سكتوا برك، سمحوا لي والله العظيم. الساعة سيرنا، ما نعرف تسالكم لكم ما تسالكمش، bon وما لا علينا. voilà ماذا بيا نشاركوا معكم هاد الكسرة هذيك كما نقولها بالقبائل، الكسرة غروما قران. واش نقول لكم يا اخواتي، ماذا بيا ن partager معكم، ماذا بيا قدامي تذوقوا معايا. واش نقول لكم، اشتركوا في القناة ورسوا على الجرس وما يلحقكم كل جديد ان شاء الله. الى اللقاء.